هذا حال مجتمعنا بهالزمان، كلها تتقدم ونرجع لي ورا. من وانا صغيرة ذقت طعم الألم، كوني بنت ومو ولد اني جيت، أمي مو ساعة ألف ساعة بكت، بالقماط ومن دمع أمي شفيت. يعني بنتش صار انقلبت هالسما، مو بشر من ربك الهادي انعطيت، ناس تدفن ناس تقتل بالبنات وناس تشمرهن الشمر خارج البيت. رفع راسك، رفع راسك، مسحي دمعك، لا يهمك هالكلام، الله موجود وعلى عبده رقيب، الله ما يترك عبد من الحساب حتى يترك بايع بنيته عجيب. ليش مو هن نفسهن امهات، هن زوجات ويدارن بيتك، هن بناتك، يعني عرض قبال عالم تفتخر تربيتك. امهات ويا فضل هالامهات الجنة حدر قدامهن توصل منيتك. تعب بتعب قضيت هال20، تعب بتعب قضيت هال20، بعد الإهانة من الأهل لأني بنت، ناس تحكي وناس تصرخ عالي صوت وناس تضرب والسبب عن الغسيل تأخرت. أنا تعبت راح الوقت، أفكاري كلها تشتتت، قمت التفت هم فكرت أتزوج وأخلص قلت، قمت التفت هم فكرت واتزوج واخلص قلت، جان العريس ووافقت من دون اي كلمة ابد، جان العريس ووافقت من دون اي كلمة ابد، اخلص بعد من هالحياة، قلت اخلص بعد من هالحياة، عاشت بقلب احلام قبل تحطمت، صار العرس بسرع وقت، صار العرس بسرع وقت، عفت الظلم يم اهلي كان والبيت زوجي تقدمت. أول أسبوع بالعسل ثامن أيام الزفت، يما صحت وتندمت، الكان يم أهلي زمان يم زوجي قعطاته شفت. من وقتكم كم دقيقة، من وقتكم كم دقيقة واسمعوني شرد أقول. احترام المرأة واجب، نص حديثا للرسول، وانت من تهين ومن تضرب سبع تطول ايدك وبالوجن تطبع طبع. لا يا سبع، انت ادنى انسان انا شفته بحياتي، وحتى مو انسان، انت حط اسمك اول صفحة من صفحات قدره يا حثالة مجتمع. عدل الفكر والله حرام، الناس تتقدم ونرجع لي ورا. الزلمة ما ينجح ويسعد بالحياة اذا مو متى اللي توقف بظهره. هذا الجرى واللي انكتب تتذكره كون، وكون ما تظلم عكس تنصف مرة. اللي يجيك من الله لا تعرض عليه، اللي يجيك من الله لا تعرض عليه، بنت او ولد شما اجالك احمد الله واشكره.